السلام عليكم بنات. اليوم جبتكم معايا نديرو دويره في اكسيون. يلا معايا نشوفوا الجديد. كاينين هاد لي بلاطو في الدوغي وفي لارجونتي، الحجم ديالهم موين. وكاينين هاد لي نوار هادو صغيورين، كاين فيهم الدوغي وفيهم لارجونتي، لكن انا لقيت غير لو نوار هو اللي كان. حتى هما زويونين، الشكل ديالهم راقي. وكاينين هاد لي بلاطو هادو كبار، الحجم ديالهم كبير والشكل ديالهم بحال البلاطوات ديال المغرب. وهادو هما البلاطو جداد اللي عاد حطو، كلشي اون ميطال. هادو كاين هذاك اللوين وكاين هاد اللوين. صراحه انا ما عجبونيش، خصوصا هذا ما عجبنيش نهائيا. مازال الاخر شويه فيه الضو، الحجم ديالهم كبير. وكاينين هادو اللي معروفين، هادو اوفال، هاد الشكل اوفال وتقال، هادو تقال بزاف. والاخر داير كبير كيهز البراد والكيسان، خداو منه البنات هذا بزاف. هذه فيوز، هذه شكل زوين راقي، حتى هي زوينه بحال بالكريستال. هو ماشي زاج البنات، هذا بلاستيك ولكن كيبان بحال الزاج تماما وثقيل وزوين الشكل ديالو. هادو ديكوراسيون هكا في الحيط، كتجي فيها هاد الشكيلات، فيها الدوغي فيه والارجونتي على شكل وريضات زوينه. حتى هو كيجي في الحيط، ديري 3 ولا 4، سي ميو 3. وهذه مكانه ديال الزاج، فيها الدوغي والارجونتي، حتى هي زوينه، كتجي راقيه، الحجم ديالها موين. هذه فوتوفور، كتحطي فيها الشميعه، هي كلها ميغوار، كتحطي مثلا شمعه ولا جوج كيبانوا مضوبلين، فيها الكبيره وفيها هذه الصغيره. هذه حتى هي جديده، عاد جابوها. هادو سون دي ميغوار هكا في الدوغي وفي النوار، زوينين الشكل ديالهم حتى هما. وهادو لي بول مطلوبين بزاف، فيهم دوغي وفيهم لارجونتي، ودوك لي بلونط فيهم مختلفين. هادو سون دي فوتوفور، حتى هما عاد جابوهم على شكل وريضه، الشكل ديالهم زويون حتى هما، الحجم ديالهم صغير موين. هادو حتى هما فوتوفور على هاد الشكل، كيتجمعوا وكيكبروا وكيصغاروا، تقدر ديريهم هكا، تقدر ديريهم في الحجم الاول. هادو وريضات سون دي ليد، فيها 10 البولات، 10 الوريضات. وهادو لي بول اللي سولون عليهم بنات بزاف، هادو كبار، يعني كيجيو على قد اليد، كبار وفيهم الذهبي وفيهم هاد الابيض. هذا زوينين الشكل ديالهم حتى هما. وهادو سون دي سابان بحال هكا في لارجونتي، وهادي ايطوال في الدوغي، فيهم حتى لوينات اخرين، لو فير، لو روز، جو بونس. هادو سون دي شومان دو طابل، كيتحطوا هكا وسط الطبله، فيه هاد الالوان هادو يعني للمناسبات ولا ديما، علاش لا. هادو سون دي فيغين مع العويشقات هكا بالعود. وهادو الزريبيات اللي سولوني عليهم بزاف البنات، كاين في البيج وكاين في البلون وكاين في النوار. لو غوز ما بقاش، ما لقيتوش. لو غوز لقيتو في مغازان اخرى، والحجم ديالهم 68 على متر. وهادو دي مول هكا صغيورين على شكل قلياب، على شكل دائره، وكاينه مستطيل، زويونين هادو.
هادو عاد جابوهم تما سون دي لونتيرن هكا في النوار، وقيلا جو بونس كاين حتى البلون. هادو شميعات زوينين، هادو كبار الحجم ديالهم 12 سنتيمتر 10 على 12 ونص، زوينين هادوك تاهما. هادو كاع شميعات جداد، هادو سون دي لامب غزالين عجبوني بزاف. هادو تاهما من الجديد، فيهم هذيك لاباغا في الدوغي وهما بيضين زوينين انيقين. وهادو سون دي بول صغار، هادو الحجم ديالهم صغير، كاين في البلون كاين في الدوغي تا هما. كاين هاد لو كادر هذا دوغي زوين تا هو من الجديد، الشكل ديالو راقي كيتحط ما كيتعلقش. كاين هاد لابواطا كلينكس موشوار، كاين هاد لي بوجوار تا هما زوينين، كاين في البلون كاين في هاد الكري فونسي ميتاليزي. وكاينين هاد لي بوجي دو لوكس، كاين في هاد لو كري فونسي وكاين في البرونز. وكاين هاد الصحن الدوار، انا كنقول غير الصحن الدوار، الحجم ديالو كبير فيه 35 سنتيمتر. كاينين هاد لي بلا هادو بالبابي يجيو هكا في لي زانيفرسير وفي بزاف المناسبات. وبهذا كنختم الفيديو هنايا ونخليكم على خير.